السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايه لكم عشان نعملوا ايه حبة مخللات لرمضان. كل سنة وانتم طيبين. هعمل ايه؟ هعمل معاكم الليمون المعصفر. اول حاجة بجيب الليمون المعصفر. الليمون بجيبه الليمونة الحجم الكبير قشرة تخينة، وبقطعها 4 كده، بخليها مفتوحة كده. ماشي. غسلت الليمون انا ونشفته وقطعته كده اهو. بتقطعيه في الكرونه عشان وانت بتقطعيه في العلبه في البوله كده بيقع منك عصير ليمون، فانا عايزه عصير الليمون اللي وقع منه دوت ايه ما يجرالوش حاجه. ماشي. وهحضر معلقه عصفر وحبه البركه ومعلقتين كبار ملح، ده كيلو ليمون. وهحضر برطمان. البرطمان عايزه اعقمه. طب يا طنط ده البرطمان ده بلاستيك، هعقمه وادخله الميكرويف ازاي لا يبوظ مني؟ هجيب حبه خل ابيض بتاعنا عادي، وهعملهم كده فيه واقلبهم من البرطمان ده لحاجه تانية مثلا انا هملح فيها تاني. يبقى انا كده ايه بعقمهم مطرح ما انا بشتغل بيهم كده اهو. كده انا ينفع اشتغل فيه على طول. هبتدي بقى اعمل ايه؟ هبتدي احط كل ده كده على بعضه، وهبتدي امسك الليمونه احشيها. يبقى كده عندي كده، واحط فيها الملح والعصفر وحبه البركه واحطها في البرطمان. يبقى انا امسك الليمونه كده احشي كده كده، ابتدي احط في البرطمان. هعمل بقى كده الكميه ايه كلها، وهقول لكم كمان لما اخلص دلوقتي هعمل ايه تاني فيه. انا دلوقتي مليت البرطمان ولسه عندي كام ليمونه بره. ما تقوليش كده انا بالبرطمان كده مش هيكفيني، لا، شويه الملح ده هيطر الليمون ويتضغط ويتحط عليه بقيه الكيلو. وبصي كده محلول الملح هعمله عباره عن 3 كوبايات ميه. دي كده محلول الملح لمين؟ للخيار. هحطه على 3 كوبايات ميه 3 معالق ملح كده كبار، ومعلقه كبيره كده سكر. هدوبهم بقى كويس واحطهم على الخيار. بتبقى الميه غليت وبردت، اهم حاجه ان هي تبقى غليت وبردت. بسم الله. انا كده لما حطيت ال3 كوبايات انا عايزه كمان كوبايه، هعملها بردك بنفس ايه الطريقه. ودلوقتي بقى هعمل بردك الميه للكرنبيت. عباره عن ايه؟ 3 كوبايات ميه مغليه وبردت بردك، كله كده بنفس الطريقه. وهحط لكل كوبايه ميه معلقه ملح كبيره، واهم حاجه ان انا ادوبها كويس. وهحط معلقه هريسه شطه اللي هو الفلفل المطحون ده. هدوب بقى كله كده مع بعضه. وابتدي اسقي بالميه.
وهقفل بقى مع الميه ملح، هو هيدبل وتلاقيه يبتدي ينزل. بصوا هيديله لون كده بينك كده شويه، هيبقى منظره جميل قوي. يبقى احنا كده خلصنا الخيار والقرنبيط. بصوا بردك الليمون بقى، قبل ما غليت ميه تاني. بصوا في ميه قد ايه. وبصي بدأ كده ايه ينفع بصي بدأت تنزل شويه ان انت ينفع تحطي ايه ليمون تاني. اننا بقى للصبح نكملوهم، وهقول لكم قعدوا قد ايه بقى ونطلعوهم امتى. يبقى كده احنا عملنا مع بعض ايه، مخلل الخيار والخيار وكرنبيط والليمون. وقبل كده انا كنت عامله لكم ليفت في فيديو قبل كده. فدي كده اهي البراطيم كلها. عشان بس يبينوا كده انا عملناهم. هقول لكم بقى انا عملتهم وبعد قد ايه هفتح عليهم واوريكم الخيار بعد ما اتملح والحاجه كلها اتملحت. وعشان تلحقوا تعملوه بنحط له الميه الساقعه، ميه مغليه وساقعه، عشان انا لسه بدري على رمضان. لكن لو انت مثلا ايه قبل ما نزل الفيديو لقيتيه خلاص انت لا عايزه تخلي لي حاجه سريعه، هتعملي الخيار بنفس الطريقه اللي انا قلت عليها، بس هتحطي له الميه مغليه. بس القرنبيط ما تحطلوش ميه مغليه. القرنبيط لو عايز تعمليه سريع، خديه غلوه صغيره 5 دقايق كده على النار، غلوه بس، سقطيه في ميه سخنه وطلعيه تاني، وابتدي بقى حطي له الميه زي ما انا عملت كده اهوت، بالميه والملح والفلفل الشطه، عشان تديله حرقان وتديله لون كده جميل، تديها تعمل معاه لون كده منظره جميل قوي. وفي ناس بتحبه محمر اكتر بتحط له بنجر، بس انا ما بحبش اللون دوت بتاع البنجر. يعني الكرنبيطه حلوه كده بيضه، مهما تبقى بينك برضك تبقى حلوه. وارجع لكم تاني لما يستوي. ورجعت لكم تاني بعد ما ملحنا الليمون والكرنب والكرنبيط والخيار. هوريه لكم بقى كمان وعشان تلحقوا تعملوه. وهقول لكم على حاجه كمان عشان لما نيجي نعملوها يطلع برضك معانا حلو كده اهو. زي ما انتم شايفين واضح ان الخيار حلو، وامرك ما ايه ما البرطمان ايه ما بقاش فيه. بص الخيار بقى جميل ازاي، سمعتوا بقى كده الصوت اللي هو بيقرقش دوت جميل جدا بيبقى. برضك عايزه اوريكم برضك الكرنبيط. اهم حاجه بقى في المخلل يا بنات ما بنستخدموش ان احنا نطلعه المخلل بايدينا، يعني دايما طلعي المخلل بحاجه. بصوا انا بحبه بقى كده حتت صغيره، برضك بيطلع ايه مقرمش وجميل. وده كده برضك الليمون. بس الليمون بقى بسيسه. برضك الكرنبيط لو واخدين بالكم برضك ماشي مقرمش. الليمون بقى بصوا دايب دوب. طب انتوا دلوقتي لو فكرتوا تملحوا اليومين دول هيعمل بتاع دوت، هياخد معاك الوقت لو حطيتي الليمون ني. عشان الليمون يلحقك في رمضان هتمسكي الليمون تعملي زي ما انا عملت، بس تاخديه غلوه، غلوه واحده وتطفي عليه، هتقطعيه 4/4 زي ما انا عملته كده اهوت وتبتدي تعمليه. لكن بقى لو انت هتعمليه من بدري كوتشي وتسيبيه، بصي بيبقى طريقه جميل ازاي، سهل وبتقطع وجميل. وده كان فيديو المخلل اللي احنا عاملينه استعدادا لحاجات رمضان. جربوه. بس الليمون زي ما قلت لكم يا بنات اللي هيسيب يعني لما مر السنه الجايه باذن الله وعلينا وعليكي خير، او في اي وقت عايزه تملحي ملحيه بالطريقه دي هيقعد وهيبقى جميل ويطول معاكي. لو عايزاه سريع دلوقتي عشان يلحقك في رمضان اسلقيه، خديه غلوه، قطعيه بالسكينه وخديه غلوه، هيستوى معاكي ويبقى سريع كده وجميل.
وده كان فيديو المخلل بتاعنا، وكل سنه وانتم طيبين. جربوه، مستنيه ارائكم وتعليقاتكم اللي ما نحرمش منها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.